هذا match-up مليح هذايا، حبيت نريكوردي ال game هذيا. Alors c'est une game importante، خاطرش نخسروها نخسروا البرومو تاعنا، نربحوها نطلعوا gold 2. رانا contre Renekton top lane. Renekton c'est واحد من les counters الكبار تاع Nasus. علاش؟ Parce que agressif بزاف، surtout في ال early game تاعو. Donc en plus راهو بال ignite، معناتها كلش كيما نقولوا راهو يلعب press the attack. Donc typical pick تاع Renekton. حنا ماذا بينا نستاكيو surtout على ال early. You are not my brother traitor، يعني باينة. ايه parce que هو عنده ال sustain comparé ليا انايا، surtout في ال early، فهمت؟ En fait c'est شويه compliqué. Voilà، ايوا هاو جاب stun تاعو. هادي قبضك ب combo stun يدير لك بزاف les dégâts. ها شوف par exemple، voilà typical Renekton gameplay. واش لا جوز غلقي الباب. ايوه هاي فريلو الصالحة. GG هذه هي 400 gold ملاح صاحبي. نطلعوا ال Q spell تاعنا، ما نسحقش ال slow خاطر Renekton مانيش راح نفايتيه في ال early تاعنا. ايوه ستاكيو شويه، حنا عندنا ال TP، هو عنده l'ignite. Donc نلعبوها نحشوها نجيبوها غير بالحشوه عن بالك، parce que هو دوك يحرن vu que عنده l'ignite وكلش. انا فلاشيت out، دوك يزيد يلعب غير agressif هكذا. You are not my brother traitor. هاك تشوف اي okay ignite هذايا dommage dommage. Alors les deux supports ماتو، شكون اللي يربح في les carries؟ Normalement Kai'Sa تربح. معليش ما ديرونجيش، دوك نجيبو هادي هكا. اصبر est-ce que نجم نجيب potion؟ هاي لاباس مليح. هذوما les maîtrises futures market في Nasus، surtout كي تلعب tank. ايوا ça va، ما عطيناش les creeps بزاف. Ça dépend l'aggro تاع les creeps وين يروح. كيما هنايا ما نجمش، هادي نستاكيوها SS top. دوك الاخر يجيب logiquement Renekton يلعب مليح، يجيب اسمو يجيب ال hydre titanesque. حنا لو كان نميتريزيو ال lane مليح نلعبو باسمو، نلعبو ب Triforce، sinon نجيبو ال Iceborn Gauntlet هذاك مليح فانيك بزاف بزاف. ال Iceborn هذاك vrai يوجع. Alors ما عندوش بزاف les dégâts، يا لاباس. دوك هكا est-ce que يكون حط pink ولا لا؟ لا نروحو نقلبو عليه. Lee Sin راهو bot، ما حطش pink. Okay مليحه، معناتها ما عندوش vision في ال farm. انا مضربينه على كل حال. ايه oui هذيا تخلص صاحبي. هاو راطا ال cannon تاعو، هاو زاد عم بالي جيت نقول لك راه زاد راطا هذاك. Mais ما زادش راطا هذاك. احنا ال canon تاعنا نسحقوه، راه عندي 6، دوكا لازم نفايتيه. فايتيه قبل ما يجيب ال 6 تاعو لازم. ارواح ارواح، خسر les minions تاعك. راك تشوف كي جاو يلعب comme une bitch، عارف بلي الراس يطير. هاو جا Lee Sin. Okay okay جاب 6. Really راطيتو. وعلاش راك تبينغي فيا انايا؟ راطا بيتا واه يزيد يبينغي لي انايا. و Lee Sin راني sûr 100% بلي مازالو هنايا. مع ال Renekton هذا ما نجمش même نطلع ال slow تاعي، فهمت؟ نطلع obligé نطلع ال E خاطرش ايه هضرب على روحك هم بعد. Keep mana for ult man. خلاص راني مستاكي مليح. هذا ال Renekton دوك ندحسو مع اللي يكمل لي بيلدي AD وكلش. يا يا لاباس شوية compliqué ال early برك شوية compliqué contre واسمو contre Renekton، mais بالخف تترقع. كيما هكا عنده l'ignite تاعو، راني مازلت مليح معاه في ال farm. ايوا هنا le seul problème تاعي c'est que راني oom، donc le fait اللي راني oom هي اللي ديرونجيني. Help. هذا ال Lee Sin كارثة لصقة. معليش مليحة مليحة ما ديرونجيناش. Alors ندو les bottes وماذا بينا. شوف نقول لك عفسة ولا غير بغلناه نلعبوها full tri-force، malgré اللي مانيش رابح la lane سوا سوا، mais نلعبها ب l'assurance كيما نقولو. Tri-force je suis sûr que نضربو. دوك هو يولي بال hydre titanesque تاعو. انا لازم لي شوية CDR، راني داير هذو les maîtrises، donc عندي 5% CDR زيادة. عندي راك تشوف عندي sans item عندي 19%، normalement نطلع 45 vite fait ب item وحده au moins. هذه نسمايتيوها، هذا رعطيناه، هذه نسمايتيوها، هذا ندوه، هذه ندوها. ايوا هنا نبداو نطلعوا ال E تاعنا. هنا vraiment نبداو نطلعوا ال E تاعنا. راك تشوف راهو ولا بال hydre titanesque تاعو. ايه يا Renekton لو كان تعرف شو يستنى فيك. دوك نولي نعطي هكذا boom headshot. هاك تشوف عنده ال ignite. هاك تشوف كلاك ال R تاعو. خلاص راه fucked up دوك obligé عليه يلعب safe عن بالك، وانا عندي sustain كبير دوك بال Q-spell تاعي. هيا ولا غير كلاكيت ال potion هذه ما نسحقهاش. خلاص دوك راني نسمايتي مليح les canons. إيه. هيا طبق، هيا راح تلعب بعيد روح. هيا شكم راني وجا Lee Sin again. ليك كان عندي فلاش كاش نسقلو. كاين ward الفوقا. même هذا même les wards ونستاكيوهم، ما نخلي والو شريكي، stacks everywhere صاحبي. هذه هي القاعدة تاع نازيوس. دوكا خلاص هذو نجم نستاكيهم direct. ها هو très bien خلاص. دوكا هنايا راح تكون stack party. ها قبضوه. dommage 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 قبضوه. لازمني شوية attack speed. دوكا l'objectif تاعنا نطلعو اسمو. قريب سيد، قريب سيد واسمو، قريب سيد التراش عم بالك. بف وراي مضرباتو في ال farm، ما فهمتش كيفاش فيغار ماش قادر يفارمي. يعني نجم نتيبي هنايا بصح لا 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 لا، خليهم يديو ال mid. هيا طبق، هيا إلى المنزل. خلاص رينيكتون is done دوكا. But I need stacks. راهو يبكي مسكين الفيغار هذاك. Au moins deux بلاكا كما يقولوا ال geste qui compte. هو خلاص دوكا ما عندوش دوزان. دوكا الاحتمال الكبير يعاود ليسين يولي top lane. هاي اللي يبنن، هذاك هو التعريف تاع اليبنن شريكي. كي تستاكي ال tour هكذا. يزيدو بلاكا واحدة أخرى. ها راهو جاي يجري هكذا. ليسين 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 ليسين. راني أم عندي TP. يدي شوف يعي تريدي فيا من الغدوه. خلاص انا نولي نسوستيني غير بال Q spell تاعي. خلاص ما رفتش même pas Legend Bloodline. عن بالك لو كان رفت Legend Bloodline. ها راني ام صاحبي، راني ام. عندي ال TP دوك نجيب Triforce من بعد نتش عليه صاحبي. نازوس stacking، هو تيماجيني الشات تاعو نازوس stacking bordel de merde، نازوس stacking. ايوا انا دوك ندخل 11 معايا. Alors ماذا بيا نديرو هكا، نجيبو لا les bottes تاعنا تاع ténacité. ها هو لاباس. GG جيت نشوف عم بالك قاعد نقارع وين نتيبي وكاع les minions كانوا لاصقين في التوره. ادو دريك، ادو drake، drake for free. I have TP. ام حابين يدو التوره تاع ال mid، مش يافر يا اخو. drake drake. ولا غير يعني لو كان يدو دريك مشي خير. Do it and let me farm. Niveau 11. ايه شو هيا رح تلعب. هاو جا عمي الكانو وحشتك. هذه يا سي هاكا. هيا. What, سيندرا, really? هاي الرب العالي، سيندرا ما شتهاش صرا ولا غير dommage. دوك شوف هنايا كاين عفسه مليحه، normalement نروحو Frozen Heart. Frozen Heart يمدلك بزاف ال armor، وشنو ال ADC تاعهم و les armes مامشي يديروا les dégâts بزاف، وصل ال carry وال jungler. ماذا بيا نروح visage spirituel هذايا او يجيب لي ال CDR. Voilà، هكذا ندخل في 42%، بقاو لنا 3 ونولو capé 100%. Enfin capé 100% معناتها 45 CDR، ما نجموش نروحو فوق هذاك الحد. Est-ce que نجم نجي لهنا؟ Est-ce que نجم ن TP؟ هيا لاباس كملتوهم، OK خلاص. مالا نعاود نطلع هنايا. شوف صاحبي ال gameplay تاع نازوس boring boring الواعره صاحبي. شو بعد تولي دير هكذا، شو ضربه باق، تولي شغلك تلعب ضربه باق. هذو ما تشقاش même pas تستاكيهم direct. هنا les minions يعاونوك. خلاص صاحبي la game رفيعة عنها القلم هذه. اذا بينا نستاكيو التورة. Group for Herald, really? ال Herald نديرو وحدي. هيا easy. هذه نحطوها هكا. Learn to back fat kid. What the fuck شريك، ال clash راهو صار يزح. Sérieux ترميو فيا انايا؟ يا كملوه خلاص راني درت حقي، c'est bon. هذه easy promo صاحبي، يعني سفرينا في البديه بال babysitting تاع لي وكلش. دوك ندو ال Herald هذايا. اصبر اصبر ولا غير طلعت نزيد لازم اللي وقيلا 2K gold. ايه نزيدو باش نجيبو ال visage spirituel تاعنا direct. Spiritual visage قال لك ارمونيكس، ما تهضرش بالفرنسي. نجيبو spiritual visage. هم دا او لوسيان دا ال bot lane. هذه ماذا بيا ما نراطيهش خاطرش نبكي. ايوا ها دوكا عندي العرض déjà باش نجيب spiritual visage. وكان OK رينيكتون راهو mid. شو 2 5 ومازالو يبيلدي AD صاحبي. دوك يجو top، هاي راح تتخلط في ال top lane. Boom headshot، boom headshot، boom headshot، boom headshot، boom headshot. Go ahead صاحبي، راني ام بالصح. هاي Really? ما تقاعدش. Oh shit شريكي تحسناهم يا صاحبي. او عندي راني عندي ال blue buff فانيك، هو لاباس. تشيت عليهم شريكي كاع ال babysitting ها. خلاص هيا طبقوا خلاص بزاف. 3 K 4 صاحبي، واش حبيت نزيد لك؟ Alors هنا عندكم ال choix، vu que CDR تاعنا راه maximum، ننصحكم soit تروحوا AD اذا كنتو صح à l'aise في ال game، soit تروحوا tanky هكذايا. Lee Sin دا triple kill، ايه Lee Sin دا triple kill. كاين build فانيك تنجم تلعبو، تنجم تروح Spear of Shojin، بصح رانا قلت لك full CDR. انايا ماذا بيا نروح Thornmail، نرفد ال Thornmail تاعي، نبيعو ال potion هذيا، هاي نجيبو هذه هكا هكا مليحة تريزيستي. سالفجو صاحبي، بالك تغلط. ايوا هذه ما تنجمش تسكيبي لها. هذه رانا 500 stacks، تنجم تقول 500 stacks في 20 minutes، يعني مليحة مليحة، capable نجيبو كثر. بصح روماركيتو que ال babysitting في ال top lane كان داير حاله. هذوما free stacks. هاي تشوف نزرقوهم، يعني البارون تاعنا فانيك. خلوني نستاكيه يا الرب العالي. هيا بارون، هاي هاي نكملو بارون. عم بالكم كني كايسي والبارون، يا الهي ماني ماجينيش même pas. ايوه دوك نكملو هذه هكا. شو البارون بارون ما يديرليش les dégâts بال sustain تاعي. اوه والو يا الرب، فيغار ستاكاه ناعدين السردين. Come here. Come here. والو oh shit. خلاص هيا GG GG well played. J'espère que هذه ال game عجبتكم. راكم شفتوا كيفاش ميتريزينا ال top lane malgré اللي كان صاري babysit عظيم في ال top lane. هكذاكو تحسناها الرينيكتون مليحة ال escape elo hell هكا épisode. دوك نشوفوا فانيك les stats تاعنا. لا نريحو waiting for stats نسحقوها نهونوريو شكون كي تكون تصرا game هكا مليحة. ايرغوت تفايله في ال début بصح معليش نعطولو honneur. Alors promoted to gold 2، قلت لكم باللي كنت في ال gold 3. حنا واش انتيريسينا c'est les dégâts اسموا خاطرش ال farm راه عطيته شوية. شوف في ال graphe راك تشوف les dégâts شريكي 21 K اللي مورايا كاع سيسين ضرب 14 K. تحسهم راني نقول لك في ال game هذيا. ما تنساولناش ال like و l'abonnement، ونقول لكم نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. ايا السلام عليكم l'équipe، اتهلاو، تشاو تشاو.